في وسط الكاميرون وبالضبط في ملعب احمد اودجو، المنتخب الوطني المحلي كتب التاريخ وقال نهار 7 فبراير 2021 نهائي بطولة الشان، المغاربة ضد الماليين، والماتش صعيب ومشحون وكل شيء كيتسنى لحظة الحسم. وفي الدقيقة 69 corner مغربي، بوفتيني كيطلع وكيحطها في الشبكة، الهدف الأول اللي شعل المدرجات. ومن بعد 10 دقائق تقريبا الكعبي كيزيد الهدف الثاني، رأسية مركزة ما خلى للحارس حتى فرصة. وجات صافرة النهاية، المغرب بطل الشان للمرة الثانية، إنجاز كبير كيأكد القوة ديال المحليين ديالنا. وهكذا كانت الكأس الإفريقية ديالنا، الكعبي هداف البطولة، رحيمي نجم ساطع، والمدرب عموتة هو اللي خطط وربح، دار خدمته وتوجنا بالكاس.